عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل اللي اختارت انها تتفرج فينا وتسمعنا، ولا زاد اللي باش تعاودوا يتفرجوا فينا بعد. انا يمينة وانتم توا في اكسبرت توك مع ايسبرغ. حاضرين معايا البنات كالعادة أميرة الفاوندر اوف ايسبرغ والبودكاست هذايا اللي بعد شوي باش تحكي لكم عليها، اللي بدت كما العادة عزة أسماء، ومعنا ضيفة سبيسيال اليوم. مرحبا بك سيمة، اللي انا متاكده انكم باش تتعلموا منها برشا حاجات اليوم. ان سوجي تري امبورطون، مي نشوقكم شويه قبل ما نقول لكم شنو موضوع حلقتنا الثانيه في اكسبرت توك. ليك انت الكلمه اميره باش تعرفينا بريفمون ايسبرغ شنو بالضبط. انت شكون زاده وشنو البودكاست هذايا اكسبرت توك؟ ليك الكلمه اميره. عايشك ميرسي يمينة. ان فيت فرحانة برشا معايا زوز من اللي نحبهم برشا، يمينة الكوليج نتاعي تاع الراديو، سيمة بعد 8 سنين يظهر لي سيمة قرينا مع بعضنا، عملنا الماستر مع بعضنا، ومن بعد شاءت الأقدار كل واحدة شدت كليتها، غرامنا للبيداغوجي، غرامنا للتعليم، غرامنا زيدا البسيكولوجي، رجعنا بدينا حكينا شوية إتيان نلقى سيمة تنجم يمينة تجاوب على برشا من الكيستيون اللي براتيكمون يجيونا كل يوم في ايسبرغ، اللي هو لي ديفيكولتي لونغاجير، اللي هي المشاكل اللي لي بارون وزاده المعلمين اللي يلقاوهم براتيكمون كل يوم مع الصغار وقت اللي يتعلموا اون لونغ اترانجير، تنجم تكون الفرنسي دوزيام لونغ، والا زاده اللغه الام اللي نحن ديما نتجاهلوا هكا الصعوبات، كما ينجم تكون اللغه الانجليزيه او من بعد ندخلوا في الايطاليان، الاسبانيول، الالمان. الصغير معناتها ينجم يرسخ المعلومه والا لا. دونك سيمة اليوم اللي هي اورثوبيداغوغ معنا، وباش تحاول تجاوب على الأسئلة اللي تسألت الكل، وزادة لي ريكومونداسيون اللي باش تعطيهم لنا سلو السيرفي اللي عملناه. وكانت تفرق قبل السيرفي، عملنا كيستيونير سألنا فيه لي بارون شنو مشاكلهم وشنو بالضبط نجموا احنا كايسبرغ كابيني دو لونغ نجموا نعاونوهم. دونك سيمة قبل لا نبداو انا ساعه نحب تعطي فكره للي يسمعوا فيا شنو لو ميتي دورثوبيداغوغ. أول سؤال جدا. Le métier d'orthopédagogue, c'est en fait, je suis experte dans l'éducation et la pédagogie. En gros, نعاون التلامذة ولا les parents ولا l'ESEDA بأنهم ils trouvent معناتها des moyens, des outils techniques باش يعاونوا الصغير tout simplement. Donc, le rôle نتاعي consiste باش أني à travers un dialogue pédagogique مع الصغير ومع أم ولا أبوه، مع واحد من الوالدين، la première séance باش أني نتعرف على الفونكشنمون تاع الصغير ووالديه. علاش j'implique les parents dans cette démarche؟ على خاطر tout simplement بعد ساعات إذا l'un des parents معناتها عنده un certain fonctionnement اللي مش مطابق مع صغيره، ce qui fait que وقت يجيب شي قري ولا حاجه يصير برشا مشاكل ما بيناتهم، ويوليو يتعاركوا انت ما تفهمش ولا انت ما تعرفش تفهم. دونك سا بيرمي انه هما بينهم يعرفوا كيفاش كل واحد فيهم يفونكسيون، وباش يصير ان ريسبي دو كو نتاع لو فونكسيونمون دو شاكان، ويحاولوا يفهموا بعضهم ويحاولوا يلقاو لي بون تكنيك. Donc voilà, en gros, je me base sur les points forts تاع الصغير pour contourner ولا pour travailler ses points faibles. En fait, ملي بدينا عاودنا برشا trouble d'apprentissage, difficulté d'apprentissage اللي ممكن يظهروا كأنهم يشبهوا لبعضهم شوي. إذا كان باش نبداو بحاجة مبسطة، خاطر بخيتو الأوبجيكتيف نتاعنا إنه نبسطوا لي بارون لو ماكسيموم ونعاونوهم إنه تتخلق عندهم الأويرنس باش يتعاملوا بالطريقة الصحيحة مع صغارهم. دوك نجموا بطريقة مبسطة تقول لنا شنو الفرق ما بين trouble d'apprentissage et difficulté d'apprentissage، وعلاش هما ماهمش نفس الحاجة réellement. Alors, différence ma bien difficulté ou trouble, c'est que le trouble, il est neurologique. معناتها الإنسان يتولد avec un trouble ويموت avec un trouble. معناتها ما حاجة ما تتنحاش تقعد فيه. Donc, c'est un dysfonctionnement في certaines zones du cerveau. D'accord? Alors que العبد اللي عنده un trouble d'apprentissage,
ينجم عنده des difficultés forcément d'apprentissage. Dans tous les cas, عنده des difficultés. Alors que العبد اللي عنده juste une difficulté ne veut pas dire اللي هو عنده forcément trouble زادة. فهمت؟ Donc difficulté elle est معناتها محصورة في وقت. معناتها تنجم تبدا كيما نقولوا من اللي عمره 5 سنين ولا 6 سنين وتتنحى له à l'âge de 7 ans وقت اللي il développe certains mécanismes, certaines techniques, عنده certains outils باش يتعلم ويتغلب على difficulté هذيك. Alors que l'enfant اللي عنده trouble ما ينجمش on peut l'aider via des outils etc. mais عمره ما باش يوصل للنيفو نتاع صغير عنده une difficulté. Donc il aura toujours tout au long de sa vie مشاكل que ce soit selon le trouble نتاعو زاده. Donc ça هذايا parmi les troubles زاده si je peux vous donner des idées نتاع les troubles عندنا la dyslexie. Donc par exemple la dyslexie فيها برشا انواع وبخلاف الانواع فيها des niveaux زاده. فما معناتها légère فما moyenne وفما sévère. فما لا ديزورتوغرافي زاده اللي تنجم تكون لا ديسلكسي سامحني هي تروبل نتاع تو سكي ان لين افيك لا ليكتور. لا ديزورتوغرافي كيما لو نون نتاعها لانديك هو تروبل نتاع لورتوغراف باش يكتب الحاجه ديما يغلط مهما تعاونوا مهما توريه مهما توريه الكلمه كيفاش تكتب اكسيتيرا ديما يقعد يغلط. La dyspraxie qui m'a فسرت لكم قبيله c'est un trouble de la praxie يعني tout ce qui est les gestes. تلقاه انسان معناتها ولا صغير يبدا تري مالادروا يجيب شي يهز كاس يطيح الدنيا الكل يجيب شي يمشي يتعثر عنده دي بروبليم نتاع معناتها بروبليم دورينتاسيون في ليسباس يمشي مثلا كيما نقولوا من الكرهبه للدار ما يعرفش الثنيه. وفما كيما قلت قبيله فما dans chaque trouble فما des niveaux فما léger moyen وفما sévère. la dysgraphie هو le trouble نتاع l'écriture. تلقاه كي يجي باش يكتب يتوجع برشا وما ينجمش معناتها يا ما يكتب كتيبته مش واضحه ما تفهمش بالكل يا اما تلقاها كبيره ياسر ولا صغيره قد الطرف مره يكتب كبير ومن بعد tout de suite après يكتب quand on lui demande باش يكتب اصغر شويه يولي فريمون يصغر فيها على الاخر اللي الكتيبه نتاعو تقعد إليزيبل. لا ديسكالكولي هو التروبل نتاع الكالكول شغل في لي شيفر كيما نقولوا مثلا نقولوا له اكتب 161 ما يكتبهاش 1 6 1 يكتب 100 يحط لك 100 يحط لك 60 وحدها ويحط لك 1 وحده. ينجم زاد يكون دي كالكول تري تري سامبل 2 + 5 يحل فيهم. دونك هذه ديسكالكولي. الديسفازي هو تروبل دو لانجاج. تلقاه الكلمه يقول اشطرها والباقي ما يقولوش ولا تلقاه الكلام يبدا مشقلب كيما نقولوا باش يقول بزاق يقول سباق ولا باش يقول كرهبه يقول ركهبه والا توحل معناتها الكلمه تلقاها بعد ساعات ما ينجمش حتى يكملها. تروبل تي دي اش اللي هو تروبل ديفيسيتير دو لاتونسيون اللي هو الصغير يبدا عنده plusieurs symptômes في التي دي اش sachant que TDA ينجم يكون TDA وحده sans hyperactivité. الH هي l'hyperactivité. D'accord, ينجم يكون عنده trouble de l'attention avec ou sans hyperactivité. الTDA هو صغير تلقاه ما ينجمش يركز اي حاجه لو ديستري تلقاه تحطه قدام باش مثلا باش يقرا في ساعه ما يتلفت لك يغزل الشباك يشوف غادي يبدا مفرط ياسر في حوايجه ديما ينسى دبشه ديما ينسى برشا حاجات تلقاه عنده دي بروبليم او نيفو ايموشنيل ما ينجمش يجير في ساعه ما يتنرفز معناتها في ساعه ما يطلع له العصب في ساعه اي حاجه تغشه. تنجم زاد يكون عنده دي ترو دو ميموار في سيغتين شوز كي تبدا تحكي معاه تلقاه يسود دو كوكالان كيما نقولوا يبدا يحكي لك في موضوع ومن بعد ينقز لك في موضوع اخر ومن بعد ينقز في موضوع اخر اللي انت بيدك ما عادش تنجم تتبعه. وكي تبدا فما اون هيبر اكتيفيتي سي بيان ايفيدامون يبدا يتحرك بارتو باش يقعد في الكرسي ما ينجمش يقعد نورمالمون يبدا هاو طاح هاو هبط هاو طايح حاجه هاو جبت حاجه
مهوقعد معناتها impossible تتبعه فهمتني. والأوتيزم bien évidemment هو التوحد donc فيه زادا كيف plusieurs niveaux. Il y a autant d'autistes que d'autisme. فما l'autisme avec haut potentiel intellectuel اللي تلقاه تبارك الله عليه معناتها au-delà de la courbe تلقاه كيف بصفة غريبة فهمتني. mais عنده des problèmes d'autisme في l'interaction sociale ما يعرفش يجاوب على أسئلة ما يعرفش معناتها تحس لي فما ديكالاج كبير ما بينته هو والصغار الآخرين. تلقاه فما certains معناتها تظهر surtout في التصرفات مع العباد تلقاه عنده حساسية très sensible par rapport à certaines matières par rapport معناتها certaines situations ما يحملش برشا مثلا الحس ولا دي ماتير ما يحملش مثلا الصوف ولا فما certaines sensibilités معناتها sensorielles فهمتني. وفما l'autisme اللي avec déficience intellectuelle اللي هو يبدا عنده un retard mental. Bien évidemment, il y a autant d'autistes que d'autisme. Donc l'autisme c'est un très large ومعناتها les symptômes نتاعو يتبدلوا من صغير لواحد اخر. Donc on peut pas معناتها coller une étiquette aussi facilement معناتها contrairement à ce que l'on croit. Voilà. ينجموا زاد لي تروبل يكونوا كومبيني. نقولوا فما بون الكلمه اللي با تري دوس هي لا محاله اما نقولوا فما اون كوموربيديتي يعني تلقاه مثلا ديسلكسيك وعنده ديزورتوغرافيك وعنده تلقاه بوتيتر ديسكالكوليك يلقاهم يلم بليزيور ديس تروبل ديس فهمتني. تلقاه تي دي ا وعنده مثلا اون ديسبراكسي والا اون ديسلكسي تلقاه فما un regroupement de plusieurs troubles. Voilà, en gros c'est ça الفرق ما بين الطفل والديفيكولتي. Voilà. D'accord. Merci beaucoup سلمى. Juste أنا تو باش نحكي كاسكيت عبد عادي سمعتك تحكي كمختص وفما حاجات حسيتهم مش واضحين. بمعنى في الحاجات اللي سميتهم سورتو في التروبل فما حاجات تشبه شويه تظهر كاينها دي ديفيكولتي دابرونتيساج سي با ان بروبليم في الصغير في حد ذاته. وفما حاجات اللي تظهر الصغار الكل كاين في عمر معين عندهم يحبوا يتحركوا برشا يحبوا يمسكوا شيء اتسيتيرا. ساعات ولا بيتو في اغلب الاحيان وقت اللي الصغير يولي موجود في مؤسسه تربويه كريش ولا روضه ولا ايكول ولا اللي هو نسمعوا برشا المربين ولا المعلمه تجيك تقول لك راهو ولدك عنده مشكله شوف له كلكان مختص والا يلزمك تتعامل معاه بطريقه معينه ولا ولدك راهو ما جابش صفات عليه في الكلاس اتسيتيرا. انا كبارون كي نسمع حاجات كيما هكايا ولا حاجات اخرى نلقاها سوغ انترنت والا نسمع ديسكوسيون تاع دي بارون اخرين وقتاش يلزمني نركز مع صغيري باش نعمل تشخيص ولا خلينا نقولوا باش نفهم بالضبط اذا كان فما حاجه نورمال والا حاجه ماهيش نورمال تستدعي انتباه اكثر. ووقتاش في انا بوين لازم نبدا نلوج على مختص يعني كيفاش من الاول نجم نفهم صغيري ومن بعد نتحدى المرحله نتاع باش نشوف كلكان اللي نجم بالحق يشخص صغيري اذا كان عنده حاجه مش كيما الصغار الكل. Alors ما لازمش واحد يتيح في الاكسي يسمع كلمه يتحرك برشا دونك فورسيمون ولدي عنده ان تروبل. نو ما لازمش يتيح في الاكسي وما لازمش دو لوت كوتي يبدا يراه كل شيء نورمال. لا نورمال عادي كل شيء عادي. الاكسي دون لي دو كون ماهوش باهي دو توت لي فاسون. معناتها لازم الانسان يكون اليكوت بالعباد اللي معناتها كي انتور صغيرو هو بيدو لازم يسمع الانتويسيون نتاعو خاطر بعد ساعات يبدا البارون عنده اون انتويسيون ومعناتها يحس لي فما حاجه هكا ديفيرونت في صغير ولا يحس فما حاجه ماهوش كيما ولادو الاخرين مثلا ولا مش كيما ولاد اخته ولا مش كيما مي il va réagir différemment. يعني يا اما يقول لا نورمال دونك il va être dans le déni ويقول لا نورمال تو كي يكبر تو يتحسن فهمتني.
والا يبقى يتخ معناتها اوبسيسيونيل ويقول لك سي بون ولدي عنده حاجه لازمني نمشي نشوف ولازمني لازم واحد يكون فريمون دون لو جوست ميليو. كيفاش الجوست ميليو؟ يعني باش تنتبه شنو يقولوا لك العباد الاخرين، انت بيدك لازم البارون ياخذ معناتها ان سيغتان طون باش يقعد مع ولده ويحاول باش يفهم اش عنده بالضبط، يحاول باش يلعب معاه. فما حاجات ما تغلطش معناتها كي سورت دو كومون. كي ترى مثلا انت صغير تحطه باش يقرا حاجه ولا باش يلعب ولا حتى حاجه تبدا كي لانتيغيس لا باس، فهمتني؟ ويبدا هو امبوسيبل يسو كونسونطر مع اللي قاعد تعمل فيه، والا قول باهي اوكي سي بون لا بالكش توا هو ماهوش في ايتا باش انه يلعب معايا والا باش يفهم الدرس، هات نركح شويه نعديه نعدي مرحله اخرى نشوف معناتها جو لي بروبوز اوتر شوز، ومن بعد نعاود نرجع وجو لي بروبوز لاكتيفيتي هذيا في وقت اخر باش نشوف اسكو il a réagi différemment والا عنده نفس لاتيتود، فهمتني؟ اون فوا كو سي بون رجع وخذاه في موقف اللي هو بدات مرتاح فيه اكسيتيرا ويرى اللي هو عنده باقي نفس لاتيتود اللي امبوسيبل باش يسو كونسونطر ولا امبوسيبل معناتها قد ما وريت وقد ما درشون باقي هو شيء مسكر كومبليتمون ويل ريبون ا كوتي دو لا بلاك، ومعناتها في لاتيتود نتاعو وفي لي ريزولتا نتاعو راه اللي فما ايكار كبير ياسر. وقتها اسمومون لا ما نقعدوش نمشيو لا اكس واي زد، نحاولوا نتصلوا بانسان مختص. يعني كان مثلا عنده ان تروبل دو لانغاج نمشيو لانورتوفونيست، كان راهو اللي عنده يتحرك اكثر من اللازم ولا فما دي شوز معناتها مالادغوا اكثر من اللازم نمشيو لامبسيكوموتريسيان والا نمشيو نوروبسيكولوج. وهو من بعد ils orientent en fonction des bilans اللي عملوهم للصغير، وكان يستحق معناتها سي تري بيان، فهمت هكا au moins il est pris en charge. وكان ما يستحقش با طون ميو هاكا on a éliminé معناتها une probabilité و سي بون. دونك الانسان لازم يكون البارون لازم نون سولمون يبدا à l'écoute ما ياخذش كل شيء مسلم، فهمتني؟ ومي en même temps il prend le temps nécessaire باش انه il observe صغيره يثبت يشوف شنو كيسكي va با، يعطيه يخصص له وقت ويهزوا دي بيرسون معناتها اللي ينجموا يعملوا له دياغنوستيك، خاطر ني لو بارون ني المروضه ني البروف ني الممات ني الخاله لا نجم نعملوا دياغنوستيك. هذيك كلمه تنجم تسمعها تحطها في مخك، قالوا لي راه ولدي ça va pas, peut-être que هما ils ont remarqué des choses اللي انا autant que parent j'ai pas pu remarquer على خاطر اني ياسر امبليكي مع صغيري. دونك ناخذها بعين الاعتبار، ما تكونش اون اوبسيسيون نون بلو، فهمتني؟ ونحاول باش جو مونسيني، نحاول باش نعطي الوقت اللازم لصغيري، ونحاول باش نهزو الانسان المختص يعمل له ان بيلان، ونحاول باش نفهم كومون اورينتي صغيري وكيفاش نجم نعاونو. فوالا تو سامبلومون en fonction des معناتها en fonction des recommandations نتاع الاورتوفونيست ولا نتاع النوروبسيكولوج ولا نتاع البسيكوموتريسيان نتاع الانسان المختص تو سامبلومون. Voilà, exactement. Merci beaucoup, Saïma. Donc, المهم أهم حاجة كما قلت أنت إنه البارون يكون في الوسط، مش هكا ومش هكا، ما ياخذش حاجة كما نقولوا يسمع ويفلت، أما زادا ما يكونش حاجة يقول لي صغيري به حاجة به مشكلة لازم نلقى له حل. وهذا يهزني وفات للبوان اللي بعد، إنه بارفوا المشكلة مش في الصغير شنو عنده، خاطر أبخيتو توا كل شيء نجمو نتعاملوا معاه كسوا نحن كوالدين بطريقه معينه، وفي اتونسيون لي زاتيتود نتاعنا اللي حاجتنا نعملوهم قدام الصغير، تعاملنا معاه، تعامل هو مع المحيط نتاعو، والا عباد مختصين اللي هما خدمتهم وذيك الاكسبرتيز نتاعهم انهم باش يعاونوا الصغير باش يتخطى او يتعامل بطريقه ما خير من مع التخوب اللي معاه. دونك ساعات ماهوش هذايا المشكله شنو عنده الصغير، مي انا كبارون كيفاش نتعامل مع الحاجه هذيك. بارفوا يصير الدياغنوستيك نتاع الصغير فما بروبليم كيلكو بار اللي يلزم عليها هي يصير سويفي من عند عبد مختص،
سويفي من عندي انا كبارون مي بحكم يمكن علاش صعيبه شويه على البارون خاطر بختو هذاك ولده والا بنته دونك تدخل فيها الكوتي ايموسيونيل تاع ان نحبوا كيما الصغار الكل فينجم هذاك ياثر نيجاتيفمون على الصغير. كنت تحكينا شويه علاش غير سي امبورطون انه البارون يكون بدرايه انه راهو الرياكسيون تاعك انت ولا كيفاش باش تعمل مع صغيرك هذاك عنده تاثير اكبر من الحاجات اللي باش تعملهم ريالمون مع صغيرك سواء انت والا عن طريق المختص. Exactement, Yamina. En fait, les parents ils sont ouverts. Bon, c'est vrai que بعد ساعات l'état psychologique نتاع الولي ما يسمحلوش باش انه هو وقتها يسمع l'information هذيك. Donc à ce moment-là لازم donc à ce moment-là vraiment à l'écoute نتاع البروفيسيونيل اللي قاعد اكتيف الدياغنوستيك. دونك لازم يبدا à l'écoute ويبدا بعد ساعات malheureusement انا طحت بها في en consultation يعني نقولوا للبارون راهو بون on a remarqué اللي فما vraiment des traits autistiques كبار. ولا ماما وقتها اللي on lui a dit ça معناتها تبلوكيت لا مش صحيح ولدي كي صغار الكل وبركه نتوما ماكمش فاهمينه وسي براكي. À ce moment-là, nous, autant que professionnels, on prend un peu de la distance par rapport aux choses. Les parents, le temps qu'il لازم خاطر هو بعد ساعات لازم juste un peu plus de temps باش يكسبتي معناتها الدياغنوستيك. وهذا هي حاجه معناتها نورمال على الاخر. فما دي بارون اللي باش يتقبلوا من الاول خاطر كانوا حاسين اللي فما حاجه سافا با وهوك علاش هما ديجا هزوا صغيرهم باش يكونسلتي. فهمت؟ Ce qui n'est pas le cas معناتها بعد ساعات من البارون اللي يبدا دون الديني. البارون اللي يبدا دون الديني عمره ما باش يمشي بتلقاء نفسه للبروفيسيونيل ويقول له بون ولدي عنده حاجه سافا با. لا بالعكس ديما تجي الحكايه معناتها يا اما من الاصحاب والا من المعلمين اللي معناتها هما يحاولوا باش يزوريونت لو بارون وينبهوه على شنو اللي ولده فما مشكله. اي en règle générale البارون ما يسمعهمش. Donc bon, après, je trouve vraiment dans la psychologie du parent, peut-être que هو حالته الشخصية ما تسمحلوش، peut-être خاطر هو بيدو تعدى بحاجات سافا با وقت اللي هو كان صغير، وإلا راه حاجات سافا با اللي يخليوه ما يتقبلش l'information وقتها، الوقت هذاك. أنا j'ai envie de dire juste معناتها نخليو له الوقت un peu de temps nécessaire. المشكله هو كما قلت انت سي تري بيان اللي قلت عليه يمينه اللي المشكله مش في التروبل في حد ذاته ولا في الديفيكولتي في حد ذاتها. المشكل كيفاش تتعامل مع صغيرك وبعد ساعات تو سكي معامله على جوست بزوان دو طون. دونك كي نخليو الوقت اللازم معناتها للبارون اون ريغل جينيرال لي شوز سو فون تري ناتوريلمون بشويه وكل حاجه تدخل في الموقع نتاعها وكل حاجه تدخل ترجع لبلاصتها en fin de compte. Donc oui هو l'idéal vraiment باش انه dès que le parent يكون معناتها لازم يكون à l'écoute dans l'idéal على خاطر plus on intervient tôt mieux c'est. فهمتني؟ plus on intervient tôt النجم الصغير معناتها يتحسن اكثر. وكل ما نخليو الحكايه معناتها تقعد في الوقت تقعد معناتها وتتكركر كما نقولوا نحن كل ما زاد كيف les difficultés les troubles les difficultés qui résultent du trouble معناتها يبداو يتراكموا على بعضهم ويتراكموا اللي تولي حاجه صعيبه ياسر من بعد باش انه نحلوها والا elle va prendre beaucoup plus de temps en fait. Donc certes il faut laisser du temps aux parents باش انه يتقبل فهمتني. mais en même temps ما لازمش زاد الوقت نخليو برشا وقت اللي من بعد خاطر باش ترجع بالمضرر على الصغير en fin de compte وعلى السويفي نتاع الصغير. لا وي كما قلت انت سايمه اذا كان باش نلخص اللي قلناه الكل كيستيون ديكيليبر.
انك تاخذ وقتك كما قلت انت مع صغيرك بور لوبسيرفي حتى من بعيد. خاطر كما قلت انت ساعات فما حاجات جوست خاطر هو وقتها ما عينوش، مي بعد كيما نقولوا كي تجي في ساعه سعيده يولي وقتها انتريسي بالاكتيفيتي هذيك. دونك سي تري امبورطون حتى نحكيو على لوبسيرفاسيون من بعيد، كيفاش تمشي له في الكريش تشوفوا من بعيد هو في وسط الصغار الاخرين كيفاش اتسيتيرا. وكما قلت لك زاد ما ناخذوش زاد الحاجات على ليجير وبسهوله، هاي تو يكبر تو يتحسن ينجم هذاك من بعد يخلق لنا ديفيكولتي في التريتمون في حد ذاته، ولا في انه نعاونوه الصغير باش يتخطى الحاجه هذيك. وانت قلت حكايه الوقت تري امبورطون، ابخي تو هي كيما اي عاده في حياتنا. من الاول نحسوها هكا كاينه حاجه زايده علينا شوي، من بعد شوي بشوي تدخل في الستيل دو في نتاعنا، في الروتين نتاعنا اليومي. اي سورتو كي نشوفوا الريزولتا على الصغير كيفاش قاعد يتحسن بشوي بشوي ويقدم بشوي بشوي، نوليو نفهموا علاش سي تري امبورطون خدينا انه ناخذ لاكسيون في الوقت اللازم pour éviter انه الصغير يصير من بعد مشاكل ولا تعقيدات كيف يكبر القدام. باش نعرج شويه على الكيستيونير اللي كنا هبطناه في ايسبرغ قبل ما قلنا ميرا. فماشي دي كيستيون جاونا من عند لي بارون اللي تبعوا فينا من قبل واللي تبعوا فينا توا. لقينا انه في الكيستيونير اكثر انواع الصعوبات اللي لي بارون قالوا انهم لاحظوها عند صغارهم هي الكتيبه في المرتبه الثانيه، والتعبير الكتابي انه يلقى الكلام باش يعبر وباش يكتب، ولا الافكار اللي في مخه باش يعمل لها الترجمه تاعها في كلمات. والاولانيه هي القرايه، وانه باش يتكلم وباش يعبر على الحاجه اللي في مخه قبل ما انه يكتبها. الكيستيون اللي جاء على الاسباب اللي انت كبارون تراها ممكن مشكله انه الصغير عنده الديفيكولتي هذوما، لقينا اكثر حاجه اتفقوا عليها اغلبيه لي بارون انه يقول لك ولدي ما عندوش ثقه في روحه ولا ما عندوش موتيفاسيون باش يعمل الحاجه هذيك. يمكن خاطر هي التوندونس خلينا نقولوا نتاع ثقه في النفس من عند الصغار ويلزموا ليه يوري روحه من بين صغاره، تخلي اغلبيه لي بارون يمشي بالو انه اي ديفيكولتي تنجم تكون عند الصغير لا حاشم اللي على خاطر ماهوش في وسط العائله، ماهوش في وسط الانفيرونمون اللي هو مستانس فيه، وخاطر تنجم تكون حاجات اخرى معناها. انت كاكسبير سايمه شنو رايك في هالريزولتا المبدئيه اللي خرجت لنا في السيرفي الصغير؟ الوغ الثقه في النفس هذه حاجه عندك الحق ديما الناس تجبدها صدق الحاجه اللي لازم واحد يخليها في مخه انها الثقه في النفس هي نتيجه ماهيش اون كوز. c'est-à-dire que يبدا ان صغير ما عندوش ثقه في نفسه، والا حتى عبد كبير ما عندوش ثقه في نفسه، راهو فما حاجه اخرى اللي هي لا فري كوز نتاع الثقه، قله الثقه في النفس. فوالا دونك ما نجموش نعالجوا الثقه في النفس en soi الا ما نعالجوا ce qui est causé par le manque de confiance en soi. Voilà, exactement كيما الموتيفاسيون، راهو سي لا ميم شوز. الموتيفاسيون صغير كيبدا ماهوش موتيفي، علاش ماهوش موتيفي؟ لازم تفهم علاش هو ماهوش موتيفي. اسكو القرايه اللي نعطيوها له elle n'est pas adaptée, on lui propose pas les outils adaptés اللي هو est-ce que هو عنده des troubles derrière tout ça et donc معناتها يرى روحه à chaque fois فين يعمل حاجه بالنسبه لي هو يفي برشا معناتها مجهود ومن بعد في الاخر بكل يا با دو ريزولتا. دونك اسمه لا لازم واحد يسال نفسه بون مسكين يقعد ديما يقرا وحرق روحه في الدار وكل شيء، ومالغري سا ديما معناتها عنده ديما معناتها يتيح في دي زيشيك، فهمتني؟ دونك وقتها اون كومونس ا سبوزي دي كيسيون، خاطر راهو صغيرنا يقرا و ان ميم طون ما راهوش ريزولتا، وهذايا لاكومولاسيون دي زيشيك تحصل معناتها ان مونك دو موتيفاسيون، يبدا ما عادش نابلو انفي باش يقرا، ما عادش عينه باش يعمل اي حاجه. والا بتاتر تنجم تكون زاده مثلا البو والام مغصبين على ولده مش باش يعمل ما نعرفش انا لونغ اترانجير انجلي ولا حاجه، وهو il n'est pas du tout branché langue، ماذا بيه يعمل بوكس ولا ماذا بيه يعمل ما نعرفش انا تايكواندو ولا حاجه اخرى. دونك à ce moment-là il faut vraiment se décentraliser معناتها من الغول نتاعنا ومن لي زانفي نتاعنا اوتون كو بارون، ونمشيو نثبتوا اكثر في ولدنا. بون اوكي بالك شي لي شوز نو سون با ادابتي بالنسبه لي هو،
بالك شي معناتها نحنا on n'a pas donné les moyens nécessaires لولدنا بالك شي on n'a pas été assez à l'écoute من الصغير نتاعنا exactement c'est معناتها on parle de deux choses qui sont différentes اللي هي الموتيفاسيون والconfiance en soi mais الأسباب هي بيدها donc il faut savoir vraiment se mettre en tête اللي la motivation والثقة في النفس زوز ce sont des conséquences ما همش الكوز نتاع l'échec نتاع الصغير ce sont juste des conséquences نتاع l'échec نتاع الصغير donc voilà exactement voilà donc هذه الحاجة اللي لازم vraiment الوالدين يركزوا عليها ويحاولوا encore une fois être à l'écoute للصغير نتاعهم خاطر c'est vrai qu'on نحنا on est dans une société là باش نخرج vraiment dans le cadre معناتها لا سوسيتي اللي كل واحد يحب يوري روحه ولده قداش تعلم اللغه ولده قداش يعمل في كلوب دي شيك ولا يوري روحه معناتها يولي نعطيو اون شارج ثقيله ياسر على الصغير اللي هو معناتها الى جوست في العمر نتاع لانكونسيونس والانسوسيونس ما يهموش في هذا الكل en soi فهمت دونك encore une fois لازم vraiment البارون يكون un peu plus à l'écoute من ولده ولا بنته tout simplement. كنت تسمحي لي سيما كيستيون بارابور ا اون كومبيتونس اللي هي التعبير الشفهي والتعبير الكتابي دونك هذه خرجت لنا زاده في الكيستيونير بعد الليكتور من سن الخمسه ل7 سنين في الفرنسي وفي العربيه زاده فيني كومبيتونس اللي لي بارون يقولوا بالنسبه لهم سي اون غروند ديفيكولتي وقت اللي يجيو باش يراجعوا مع صغارهم حتى الطريقه كيفاش يقول لك صغيري il n'arrive pas à s'exprimer شنو الاسباب رغم اني نحفظوا الفوكابولير سيما كنت نجم تحكي لنا اكثر على لو ديفلوبمون دو سيت كومبيتونس ليكسبريسيون que ce soit écrite والا اورال. Alors, pour comprendre l'expression orale, justement, لازم واحد يركز شوية على les étapes du langage متاع الصغير. إذا كان يبدأ الإنسان il n'a pas conscience des étapes du langage متاع الصغير, on peut pas معناتها concrètement, on peut pas معناتها se focaliser على les problèmes متاع الصغير en soi. Un enfant de 2 ans, حسب التقريب عمره عامين, يبدأ normalement عنده un vocabulaire, un bagage de 200 mots. Voilà, un bagage de 200 mots. Un enfant de 3 ans, il commence à faire des phrases bien construites. اليوم مشيت لدار مامتي, اليوم خديت كرهبة, شريت كرهبة, اليوم معناتها يبدأ il commence à faire des phrases bien construites tout simplement. À 4 ans, يبدأ الصغير, il peut apprendre les lettres de l'alphabet. Il peut, d'accord? C'est pas il doit, il peut. De la capacité d'apprendre les lettres de l'alphabet. Donc, il peut aussi évoquer des souvenirs. مثلا تذكرك نهار مشينا للبحر ولا يبدأ سيء عنده الكونستركسيون du souvenir موجودة في مخه, ينجم il l'évoque. À 5 ans, يفهم la notion du temps, نتاع البارح, اليوم, غدوة, etc. Et à 6 ans, ça y est, il peut avoir une discussion, un discours complet avec l'adulte qui est قدامه, il peut avoir accès les implicites زاد معناتها المقصود منه كما نقولوا يقرا entre les lignes. Donc voilà, هذوما les plus importantes étapes معناتها بالنسبة لللangage pour un enfant de 2 à 6 ans. إذا كان نحنا توا on rentre en profondeur dans le on va atterrir sur la compréhension إذا كان ما نفهموش les étapes هذوما après on pourra pas comprendre les vraies difficultés نتاع l'enfant خاطر on connaît pas l'évolution de l'enfant en soi. Ou les types de retard qu'on peut évoquer justement par rapport au langage, le retard réceptif, donc à comprendre ou le retard expressif, il s'exprime tout simplement, d'accord? Ben, maintenant je vais vous les causes les types de retard. أول حاجة تنجم تكون مشكلة نتاع سمع, تلقاه صغير ناقص
Donc forcément qui ما يسمعش بالكدا ما ينجمش يتكلم بالكدا خاطر il n'a pas emmagasiné assez de vocabulaire, il n'a pas معناتها appris assez de phrases ما يعرفش كيفاش on construit خاطر au niveau de السمع فما un problème. ينجم يكون un problème neurologique. بعد ساعات فما des espèces de paralysie cérébrale ولا les muscles نتاع la parole يبداو ما همش معناتها فما un souci فيهم معناتها une difficulté فيهم. بعد ساعات يبدا المحيط نتاع الصغير ماهوش ادابتي. تلقاه مثلا سي ان انفون اللي يعيش في بلايص اللي معناتها ويلي ايزولي ولا تلقاه اغريسي ولا معناتها يبدا المحيط سبابا نتاعو tout simplement. بعد ساعات c'est les muscles de la parole, ce qu'on appelle l'apraxie du langage. يبدا المسكل نتاع البارول فما des soucis à ce niveau-là زاد. وبعد ساعات يبدا عايش dans un وهذه مشكله كبيره ياسر عايش في un environnement اللي ما فيهش une stimulation. واللي on va être معناتها الصغير اللي يحطوا قدام التلفزه قدام الاكران قدام التابلت قدام اسمه تليفون وخليته يتعلم افيك دوغال اكسبلوراتريس ودييغو وبراعم وما نعرف شنو. يبدا الطفل معناتها l'écran et là on va rebondir sur les écrans معناتها surexposer même les écrans où à ce moment-là ça va créer des problèmes et de grosses difficultés. يتلقاه البارون il ne propose aucune activité pédagogique لصغيره معناتها حتى باش يقول له اعمل تلوين ولا كولورياج ولا يجي نعملوا باتا مودلي ولا حاجات هكاكا il propose rien. الصغير محطوط قدام التيلي ولا يلعب ما عنده حتى ان جو بيداغوجيك اكسيتيرا ومن بعد نطلبوا نقولوا شبي ولدي ما يعرفش يتكلم ولا شبي ولدي ما يعرفش يعبر على روحه ولا وي فورسيمون خاطر ما عطيتوش لو ميليو نيسيسير باش انه ولدك يكبر ويتعلم حاجات ويلونريشي الفوكابولير نتاعو. فما حتى بعد ساعات دي بارون اللي ما يحكيوش جمله مع صغارهم معناتها ادخل اخرج و aucune communication مع الصغير. on n'invite pas l'enfant باش انه il s'exprime. donc forcément عمره ما تحضر الطفل هذاك والا عمره ما تهيأ باش انه il entame une discussion كيفاش تحبوا هو الصغيره هذاك بعد il a des problèmes معناتها il a des facilités في القرايه نتاعو. مستحيل impossible خاطر التيرو نتاعو ماهوش مهيأ tout simplement. donc بالنسبه للصغير اللي عنده des problèmes de compréhension لازم واحد يفهم اسكو الوالدين يتكلموا معاه هسه اسكو يسألوه assez de choses. مثلا شو عملت اليوم في نهارك الصغير يجاوب يقول بون اليوم مشيت مع صاحبي ودرا شنو كله راهو قال لي هكا مثلا قال لي حاجه جو سي با. اسكو لي بارون يسالوا صغيرهم وانت اش فهمت منها الحاجه هذيك vraiment des choses dans le quotidien معناتها qui peuvent être très simples اللي qui peuvent stimuler la compréhension تاع الصغير فهمتني tout simplement. تنجم تكون مثلا est-ce que انت ولدك تقرا له assez de livres est-ce que tu enrichis le vocabulaire نتاعو. فما صغار عمرهم ما حلوا كتاب في حياتهم ومن بعد نقولوا شبيه عنده مشكله في الليكتور ولا الريكونيسانس دي ليتر ولا mais ils n'ont jamais été stimulés. donc c'est normal معناتها باش انه يبدا عنده مشكله في الليكتور ولا يبدا عنده مشكله في الكومبريهنسيون ولا يبدا عنده مشكله في l'expression écrite معناتها. donc encore une fois علاش قلت لكم قبيله il faut mettre de la distance par rapport à tout ça et observer son enfant ou observer المحيط اللي هو فيه. c'est très important et se remettre en question. واحد معناتها باش نقولوا يراجع روحه فهمت يقول اسكو انا هيأت المحيط نيسيسير لصغيري والا لا. فوالا دونك هذم برينسيبالمون لي كوز نتاع لي بروبليم اللي من بعد باغ لا سويت الصغير ينجم يتعرض لهم كو سوا في قرايته ولا في الكومبريهنسيون دي كونسيغن ولا في الريكونيسانس دي ليتر اكسيتيرا. سيما فما 3 questions.
الكيستيون الاول جاوبنا عليه دونك من بعد تنلقاو اللايف هذه معناتها انريجستري تنهبطوها اللي هي شنو الفرق ما بين ديفيكولتي ووقتاش يولي معناتها تروبل. دونك هذه جاوبت عليها سيمة في اول بارتي نتاع لا بريزونطاسيون. الكيستيون الثانيه عندها علاقه بالصغير وقت اللي تساله واش عملت يقول لك ما نعرفش. والحاجه المشكل الثاني اللي هو الصغير اللي ينسى هل هو عادي او مش عادي وشنو لي كوز نتاع النسوه وكيفاش نجموا كيما نقولوا نعاونوا الصغير كسوا نحن بارون والا زاده راهو المعلمين والاساتذه عندهم دور كبير في تسهيل هالبروسيس دابرونتيساج. ماهوش فقط ترانسفير دو سافوار وتاع معارف اكثر منه توت ان معناتها بروسيس. كنت نجم تجاوب عليهم سيمة هذوما اي باغ لا سويت نخلي التروازيام كيستيون اللي هي زاده كيف دي بارون اي دي انسينيون شنو ينجموا يعملوا باش يعاونوا الصغار هذوما اللي اون ديفيكولتي او بيان زاده عندهم تروبل دابرونتيساج. خليك الكلمه سيمة. Alors, juste je rebondis à la حاجة قلتها أنت par rapport à la question نتاع la difficulté ou trouble. La difficulté ne devient jamais un trouble là. Donc, juste pour que les choses soient très claires. La difficulté, le trouble, il génère la difficulté. D'accord? Juste pour ça, c'est vrai, femme برشا عباد يخموا يقول إذا كان الديفيكولتي تقعد تتولي مع التروبل. لا تروبل وديفيكولتي. النقطة اللي d'après l'expérience نتاعنا avec les parents ou le partage نتاع les expériences نتاعهم ساعات صغير يكون اون ديفيكولتي نحلوا عليه معناتها يولي فما ان امباكت و اون بريسيون معناتها بسيكولوجيكمون ما عادش صغير يولي مرتاح. دونك هنا تكون مشكلة نردوها مشكلة كبيرة وهذه زاد دو للخوف الزايد ساعات نتاع لي بارون. اي سي فري جوست بالنسبه للصغير اللي ينسى ياسر ومن بعد ذكرني اميره مان الكيستيون اللي جوست قبلها سيتي كوا الصغير اللي كي تقول له شنو عملت في الفرنسي ولا شنو عملت اليوم في ايسبرغ والا شو عملت في الاكزرسيس الفلاني يقول لها ما نعرفش نسيت ما نتذكرش. اي اوكي هذه اول حاجه نجم تكون ريزولتا نتاع حاجتين نتاع نسيت. يا اما الحاجه الاولى هو تو سامبلومون ماهوش موتيفي باش يمشي يتعلم معناتها مش موتيفي بالاكتيفيتي اللي يحب اللي يعمل فيها. دونك كي تبدا ماهوش موتيفي باش يعمل الصغير يقعد يفي لاكتيفيتي نتاعو الى سوبي معناتها يقعد يسوبي لاكتيفيتي نتاعو ومن بعد يخرج خاطر إنا اوكان اوبجيكتيف ما عينوش باش يحضر هو على باس دونك ما يهموش شنو وراه وقرا ولا ما عملش. دونك من بعد يخرج كي الام نتاعو تقول له واش عمل ولا ما عملتش يقول له نسيت وهو سي فغي خاطر ماهوش مخه ماهوش في اللي قاعد يعمل فيه تو سامبلومون. ثاني حاجه تلقاه صغير معناتها ينجم يكون فريمون تبع الكور فهم المقصود منه مي كي يروح للدار ما يحبش يحكي لامه ولا بوه شنو عملت تو سامبلومون خاطر يفي اون سيغتان سيباراسيون ما بين اللي يقراه وما بين اللي بعد القرايه تادير قرايه بعد ما عادش تحكي لي عليه اون دوتر تيرم. دونك يقول لك نسيت باش ما تدخلش انت وياه في ديسكوسيون. دونك سي ان موين دو فوير اللي عملوا اي سي ان موين بالنسبه للصغير باش يقول لك ما عينيش باش نحكي. Voilà, tout simplement. Après, au vrai sens du mot, et donc on va rebondir à la question نتاعك الثانية. إذا كان فما مشكلة نتاع النسيان بالحق ينسى كل شيء ومالغري كو حطينا لي زوتي نيسيسير باش انه الصغير ما عادش ينسى وعملنا تو لو نيسيسير باش انه à ce moment là نقولوا attends on vérifie est-ce que صغير يزيد ينسى ياسر في الكوتيديان نتاعو في الدار حتى في حاجات بسيطة ياسر في اللعبة نتاعو مثلا يحط لعبته في بلاصة ومن بعد ينسى فين حطها والا ما نعرفش انا ينسى ديما باش مثلا كي تقول له برا حك سنيك واغسل يديك تلقاه يغسل يديه وما يحكش سنيه ولا يحك سنيه وما يغسلش يديه يعني ديما عنده دي زوبلي في لي زاكسيون تاع الكوتيديان فهمت. اسمومون لا كي يكثر النسيان بصفه غريبه اسمومون لا نجمو نمشيو نكونسلت ان نوروبسيكولوج ولا ان نوروبيدياتر on expose le problème. Ça peut aussi être dû le trouble de l'attention اللي هو il génère برشا نسوة. Bon, encore une fois, ما لازمش واحد يكون
معناتها تكون كوم اون اوبسيسيون كيما حكينا قبيله شويه يعني ولدي ينسى ياسر فورسيمون عنده ان تروبل non on prend le temps nécessaire كيما قلنا قبيله on observe est-ce que الحاجات تتكرر ياسر est-ce que في الكوتيديان ولا جوست في القرايه بركه est-ce que معناتها في même في الحاجات اللي هو يحبهم معناتها يبدا موتيفي بهم عنده برشا نسوه فيهم à ce moment là وقتها نمشيو on va consulter pour voir s'il n'y a pas un problème معناتها فماش مشكله في ولا ما فماش ولا معناتها حاجه اللي مخبيه لحكايه النسوه هذه. Est-ce que le parent هنا ثم حاجة معينة ولا طريقة معينة outil نجم يستعملها une pédagogie particulière معناتها style d'enseignement اللي نجم يطبقوا مع صغيره pour favoriser la mémorisation؟ نجم فما لي جو دو سوسيتي اللي توا معناتها لي جو دو سوسيتي اون كابيني معناتها نخدموا بهم pour travailler la mémoire نتاع الصغار. دونك فما دي جو دو سوسيتي ما نعرفش انا مثلا كيما لي ساردين ولا نانو ولا لي اسمهم لي فيك لي ايماج اللي نسيت اسمها فين موجوده تصويره معناتها تتذكر انا هي فين حطيتها التصويره لي ايماج سيميلير دونك فما برشا دي جو دو سوسيتي كي معناتها ترافاي لا ميموار. اذا كان انت اون بو كونساكري مثلا كل يوم نهيئوا 10 مينوت في النهار جوست درجين نعملوا ان جو دو سوسيتي كي ترافاي لا ميموار مع صغيرنا كل يوم et que ça soit ritualisé تولي une routine كل يوم نعملوا 10 مينوت دو جو سوسيتي pour travailler la mémoire. إذا كان نراو فما تحسن فطوميو فهمتني. إذا كان ما راوش تحسن وباقي معناتها الصغير حتى في لي جو دو سوسيتي إلى بوكو دو مال وحاجة صعيبة عليه اكسيتيرا à ce moment-là نمشيو نشوفوا معناتها عبد نمشيو نشوفوا نورو بسيكولوج ولا نورو بيدياتر ولا باش معناتها يشوف اسكو فماش ان بروبليم ديغيير تو سا. باهي سيما انت قبيليك قلت حاجه وانا توا جاني كيستيون كومونتير اون فيت بارابور ما بعد المكتب. دونك انت قلت صغير سي بون عدى نهار كامل اونتر ايكول غاردوري سوتيان سكولير يحب وقت اللي يروح سي بون دي كونيكسيون توتال. دونك هنا عندنا اون بارون ديليف تقول انه ولدها عنده ديفيكولتي دابرونتيساج ولا celui qui fait l'accompagnement معاه يقول لها انه كل نهار لازمه 3 heures مقسمه ما بين ليكتور ديكتي وميموريزاسيون دو فوكابولير. الى اي مدى تتوافق مع الطريقه هذه في العمل ساشون هو ديجا عدى اقل حاجه 8 سوايع في الليكول؟ Je suis contre et on قول انا malheureusement معناتها لي ميثود هذوما من بعد ما يوصلوا الصغير كان للبرن اوت تو سامبلومون. معناتها الصغير il est pas fait pour rester pendant 3 heures على بيرو ويقعد يقرا فوكابولير وما نعرفش شنو. الصغير il a besoin de temps de pause, il a besoin de باش يعيش l'enfance نتاعو tout simplement معناتها باش انه يلعب يباس اوتر شوز معناتها يخرج من الكادر نتاع لي زيكران يخرج من الكادر نتاع نجموا راهو ان بلوس دو سا سي كونتر برودكتيف معناتها انت تحاول باش تخدموا الصغير هذاك هو il ne fera que manquer de motivation اللي قلنا عليها قبيله. 2 يرى روحه ما ينجمش يوصل خاطر مخه صارت اون سورشارج كوغنيتيف في مخه دونك il va être voué à l'échec دونك بعد شو يصير شوالي تنقص الكونفيونس في روحه donc ce n'est pas une bonne méthode et là je suis contre ce type de pédagogie vraiment contre à 1000% et ça m'énerve d'entendre ce type de discours à la خاطر معناتها c'est vraiment je trouve que limite c'est de la maltraitance معناتها pour un enfant. déjà نهار كامل في المكتب ومن بعد يستاب لا غاردوري والليتود وروح في النهار تبدا تتاب 3 heures de كي نحنا كبار ما نجموهاش خليه هو واحد صغير. donc c'est contre-productif. بالعكس je préfère on fait beaucoup de pauses pendant la journée مثلا نعملوا 30 minutes قرايه نرتحوا 10 minutes on surenchérit avec 30 minutes نرتحوا 10 minutes parce
ce qu'on appelle la méthode Pomodoro. اللي معناتها شوية شوية رتفوا et l'enfant il sera toujours معناتها ماذا بيه يولي موتيفي يولي سي بون جو سي كو باش نركز جوست البريود هذيا جو اتر اتونتيف في البريود هذه ومن بعد جونشين في بوز دونك بالعكس فهمت بلو اون راجوت دي بوز للصغير mieux c'est pour lui. Est-ce qu'il y a des aliments à favoriser? Bon, question alors les recherches actuelles scientifiques, ils ont prouvé que le sucre, tout ce qui est en lien avec les sucreries, bonbons, les jus, tout ce qui contient du sucre, ça favorise l'hyperactivité, ça favorise le manque d'attention. Ça peut vraiment faire des problèmes au niveau des apprentissages. Donc vraiment, c'est important, c'est bonbons, jus et compagnie. نشوفوا الصغار توا pratiquement ديما le goûter العشرة والأربعة les jus, les cakes, les bonbons. Donc voilà, je me trouve une cause. Voilà, mais c'est une cause. En plus, نحنا توا في السوسيتي actuelle, on est plus sujet le gluten. Le gluten عنده impact à cerveau directement. Donc, sucre pour des enfants à totalement bannir. Bannir non, mais bon, مرة في الجمعة c'est bon, mais مش كل يوم شكارة bonbon, مش كل يوم jus, gâteau, ما نعرف شنو. لا, un enfant il a besoin de manger sain, banane, كعبة تفاح, كعبة غلة, des choses معناتها qui sont saines. Voilà. Merci beaucoup. Saïma Haqqali, c'est très intéressant. En fait, pas seulement les parents اللي عندهم صغار, mais aussi المربين اللي يخدموا في المؤسسات التربوية à partir من الجاردوري وانت طالع, وزاد اللي يحضروا في رواحهم اللي باش يكونوا مستقبلا كي يكتب ربي دي بارون. يمكن انا مانيش لابسه كاسكيت بارون توا, مي الحاجه اللي حبيتها في الديسكسيون هذه انه كانت سي ان بو دو تيل فاسون اي عبد ينجم يفهمها وتنجم فما حاجه تقعد له في الذاكره نتاعو اللي باش يطبقها القدام. ويمكن اهم حاجه فهمتها من الحديث اللي صار معها مهمه برشا, ابخي تو علاقتك انت وصغيرك هي اللي باش تعاونك باش تفهم هو شنو يحب. اذا كان باش تدخلوا في سال سبور والا في سنتر باش تتعلم لغه, اذا كان باش تفهم اذا فما شي حاجه كيلكو بار سا فا با, que ce soit trouble نحكيو عليها وإلا نحكيو على difficulté d'apprentissage. C'est très important إنه نعطيه مساحة لصغيرنا, خاطر après tout هو في عمر قاعد يكتشف, قاعد يبني في شخصيته, يفهم في حد ذاته شنو الحاجة اللي هو انترسي بها وشنو الحاجة اللي بالنسبة لي هو ماهيش مهمة. اللي هذا ينجم يختلف مع بارون نتاعو شنو يرى. أنا كبارون نحب ولدي يطلع معرفش أنا يعزف على البيانو, ينجم يكون ولدي لا تهمو الكورة, معناها البيانو بالنسبة لي هو حاجة أنا نحبها, فما يلزمنيش نفرضها على صغيري. ويمكن هذه اللي تخلق له difficulté d'apprentissage, اللي بعد نقولها تيا صغيري عنده difficulté d'apprentissage. or que c'est tout simplement خاطر أنا حطيته obligé تعمل حاجة هو يمكن ما يحبش وما يلقاش فيها راحته. إذا باش نلخص الكلام اللي انت قلت له, صلحني كان هنا غلطة. الفكرة الكبيرة اللي لازمنا نخرجوا بها من الديسكسيون هذه سيكو راهو كي نقولوا difficulté d'apprentissage راهو حاجة يسفي انتبهنا لها, نجموا نعاونوا الصغير باش يتخطاها, باش تقعد مدة معينة ومن بعد في عمر معين سيبون باش يتعديها الصغير وباش يرجع معناها نورمال والكل باللي زيكزيرسيس وباللي زاكتيفيتي اللي عملناهم مع بعضنا. كي نحكيو تروبل دابرونتيساج حاجة باش تقعد ديما مع الصغير, ما نحنا باش نعاونوه انه يولي يتعامل معها بالطريقة الصحيحة, ونحنا زيدا كدي بارون نتعامل معها بالطريقة الصحيحة باش يكون بليز او موان اقرب ما يكون للصغار الكل اللي في عمره. سي سا اكزاكتومون يمينة, هذاك هو لازم لي بارون يكونوا فريمون منتبهين لصغيرهم, خاطر اذا كان ليدونتيتي نتاع الصغير ماهيش ريسبكتي في لونفونس مالوغوزمون بعد تولي دي كريز دادوليسونس, على خاطر وقت اللي يكبر الصغير يولي يفهم معناتها يحس
pendant ce temps-là اللي هو l'identité نتاعو elle n'a pas été respectée. Donc par la suite يعمل crise. نأكد لكم انه اذا كان صغير on est à l'écoute de l'enfant, on respecte les choix نتاعو, on l'oriente et on l'encadre. مش معناتها راهو نخليو الصغير يعمل اللي يحب, راهو سي با سا, بالعكس هذيك تنجم تكون زاده مشكله كبيره ياسر. لازم on impose un cadre للصغير, mais en même temps un cadre bienveillant باش il évolue معناتها بطريقه صحيه وطريقه باهيه etc. ونأكد لكم انه اذا كان الصغير اللي بيان ريسبكتي في لي زيتاب هذوكم من بعد كي يكبر ما يعملش une crise d'adolescence. اذا كان الصغير يوصل يعمل une crise d'adolescence من بعد كي يكبر راهو سي كو فما حاجه كي ايتي راتي قبل. donc voilà. Merci beaucoup Saïma. بالحق c'est un honneur انه تكون معنا اليوم في ايسبرغ. يمينة لا فاسيليتاتريس, يعطيك الصحة يمينة كالعادة, متميزة كالعادة يمينة. حبيت أنا نقول إنه الفيديو هذه إن شاء الله باش تحطوها على الباج باش يكون لي كونتاكت نتاع الإكسبيرت نتاعنا اليوم, فيسبوك ولينكدين والايميل اللي يحب على معناتها en cas de besoin d'une aide ولا accompagnement personnalisé. فما لا شين سامحني أميرة, فما جي اون شين يوتيوب اللي مازلت كي عملتها يا 2 سمان دولا اسمها بيداغوجيك زيدا, والشين هذيك كل مرة نحط فيها دي فيديو اللي يوريكم دي اكتيفيتي جدد تنجموا تعملوهم مع صغاركم, شنو ما لي زيكسبير اللي معناتها كي سون توتور. Bon, أنا في فرنسا مي ça peut ouvrir des idées. Tout à fait. اللي ما يلقاش يعمل طلع على الباج نتاع سيما, كل مرة تحط لنا نوع نتاع اكتيفيتي اللي نجم تخلي الصغير نتاعنا موتيفي. دونك مش المهم انه نفرض على صغيري, المهم اني نعطيه المساحة والانفيرونمون الملائم للابرونتيساج, وبعد لوبجيكتيف هكا ولا هكا باش يوصلوا. لو بلوز امبورطون سي دو لو موتيفي, سي de lui donner l'accompagnement اللازم بعد l'objectif باش يوصلوا هكا ولا هكا sans pression et en s'amusant. يعطيك الصحة سيما. donc هذايا le podcast du mois. le mois prochain باش يكون معنا un expert من الأردن, هاني عكشة, اللي باش نحكيو على neurosciences في l'apprentissage. يعطيكم الصحة. تابعونا وكالعادة n'hésitez pas à partager vos questions معنا sur Messenger ou bien Facebook ولا Instagram كيف LinkedIn. يعطيكم الصحة. Voilà. Merci à tout le monde.